السلام عليكم، ازيكم عاملين ايه؟ هنعمل وصفة للبسطرمة، يعني زي البسطرمة الكدابة كده، زي البفتيك بالظبط، بس زي البسطرمة الشرايح بالظبط اللي احنا بنجيبها، مفيش فيها اي اختلاف خالص. بصوا بقى المقادير ايه. المكون الاساسي الاصفر ده الحلبة المطحونة، ده حاجة اساسية اساسية اساسية، وتوم وكزبرة ناشفة وتوم باودر بابريكا والملح. هنا بقى اللون الغذائي اللي هيدي معانا لون وفي نفس الوقت قيمة غذائية، بنجر. ده بنجر انا سلقاه وهرسته كده وخدت ايه اللون بتاعه كده، وخدت منه معلقة عشان يدي معايا اللون الاحمر القوي ده. بدعكم كده واحطهم مع بعض معايا ايه في الكب. اهم حاجة في الوصفة دي التوم والحلبة المطحونة، مش مغات. الحلبة المطحونة، ما فيش حلبة مطحونة ممكن تجيب الحلبة على حسب تطحنيها عادي عندك في الكب. تمام. بصوا بقى ايه، انا هنا بص طحنتها لحد ما تعمل معاك خيوط كده. احط بقى ايه عليها معلقه سمنه بلدي عشان تبقى دسمه كده، بتدي طعم حلو. جربي لو قلقانه من الوصفه دي، جربي منها ربع كيلو بس وشوفي طعمها وحلاوتها. لا بقى معاكي في البيض، حطيها على البيتزا، في مكرونه، اي حاجه. بصوا هنا بقى الاكياس بفرد كده في الاكياس على قد كده ما تقدري ترققي خالص. بصوا، عايزه اقولك ان ريحتها زي البسطرمه اللي بنشتريها من بره بالظبط، ولا طعمها بالظبط ما فرقتش عنها، يعني سنه نفس الطعم ونفس التست بالظبط اللي انتوا اللي بنجيبها من بره جاهزه. طبعا غاليه، طبعا برضو اللحمه مش بقتش رخيصه زي الاول، بس برضو يعني ربع كيلو هيعمل معاكي كميه كبيره. انزل لكم المقادير بالظبط في صندوق الوصف بالمعالق والجرام، عشان خاطر ايه تعرفوا تمشوا عليها ازاي على حسب كل مقدار الكميه اللي انتوا هتعملوها. بصوا انا بعد كده هنا بالنشابه ادوس عليها. بصوا عملت معايا كميه، عملت معايا قد ايه 3 اكياس كبار. بقسمها كده بظهر المعلقه مكعبات عشان تبقى سهله عليا لما اجي اطلعها اعملها. بصوا هي طريه كده، بقسمها على قد بقى ايه الحجم اللي انت بتبقى عايزاه كده بس، واروح مطبقاها وشايلها في الفريزر. بصوا اقسم كده مربعات على قد الحجم اللي انت محتاجاه. زي ما تعملي بقى بيض بالبسطرمه، عندك عزومه بقى، اقعدي كده واستمتعي باحلى طعم لحمه بلدي برضو مضمونه انت عاملاها في البيت، واحلى من كده مفيش. وش البيتزا مكرونه كده بالطماطم والفلفل، تحطي معاها كده قطع البسطرمه دي، حلوه وطعمها تحفه بجد. جربوها وهتدعولي على الطريقه دي. تمام. بصوا بقى لما اتجمدت، بصوا بقت سهله ازاي. بصوا عامله ازاي. اقطع بقى كده المكعبات بتاعتي على قد الكميه اللي انا ايه اخدها. بصوا تطلع معاكي بكل سهوله، وطبعا التقسيمه اللي احنا عملناها دي وفرت معاكي ان انت تبقى مطلعاها سهله حتت صغيره كده وتعرفي تعملي بيها. يلا بقى نعمل كده حتتين بيض كده بالبسطرمه بتاعتنا الجميله دي، وشمي بقى الريحه بقى وانت بتعملي. حطي بقى معلقتين سمنه بلدي، وحطي بقى اللحمه بتاعتك البسطرمه، واتحداكي ان هم يعرفوا اصلا ان هي دي اللحمه المفرومه. بصوا وشمي بقى ريحتها بقى. بس وقلبي فيها كده. جميله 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 الوصفه دي. متنسوش بقى تعملوا لايك والشير للقناه عشان اي وصفه جديده انزلها تجيلكم. خلاص كده بصوا كده اتحمرت كده معانا كويس. ما بتاخدش على فكره وقت خالص انها رقيقه، يعني ما بتاخدش اي سوا خالص، بس لازم طبعا تضربوها في الكبه زي ما قلت لكم الخطوه الاولانيه دي عشان خاطر تعمل معانا الخيوط. هنزل بقى كده بالبيض بتاعي زي ما بتعملي عادي البيض بالبسطرمه، وذوقي بقى الطعم والريحه بقى بتاعتها. والله جوعت. جربوها هتعجبكم. بس بقى كده اعملي بقى سندوتشات بقى كده او عشاء، طاسه كده محترمه.
جميله وحلوه قوي. يا رب تجربوها بالطريقه دي. متنسوش تعملوا شير للقناه وسبسكرايب وتعملوا لايك، واستنوني في وصفه جديده. باي باي.